اوكي دونك هاد لا سيونس غادي تكون مهمه بزاف حيت هي اللي كتبقى هي علاش طالع الميكانيك كامله. الا فهمت لا سيونس يمكن لي نمشي ندوز لي زيكزيرسيس ونبدا نخدم في التمارين. يعني ما تسناونيش تندخل انا لي شابيتر الجايين، حاولوا نتوما تدخلوا. دونك هذه هي لا باز. دونك هاد السيونس هذه تكون هي لا باز ديال السينيماتيك. اوكي اوكي دونك نبداو. دونك كما قلت لكم في الاول بان لا ميكانيك دي بوين المهم كتنقسم لدو غون بارتي. كاينه لا سينيماتيك او الحركيه. اوكي لا وي داكور دابا نسيطركم. دونك هذا نكتب عليه نسيطركم. هكا بان لي احسن انني نبقى نكتب على ناخذ كور نحطوه هكا في الجنب والاخر ندير لي رومارك باش هكا يكون عندكم حتى كور. دونك بالنسبه للسينيماتيك كما قلت لكم غادي نهتموا بدراسه ديال الموفمون. دونك سي ليتود ديال لي موفمون بيان سور سون تونير كونت ديال لي كوز. دونك هنا شنو كنقصد بلي كوز؟ كنقصد بهم لي فورس. ما غاديش نهضر على لي فورس في لا بارتي ديال السينيماتيك. اوكي لا بارتي الثانيه كتكون هي الديناميك. دونك الديناميك هنايا غادي نهتم بلي فورس. يعني غادي نشوف لا لوا ديال نيوتن لا سوم دي فورس ايكال ام ا ونشوف دي لوا او دي تيوريم جينيرو ابارتير من هاد لا لوا هادي. اوكي دونك هذا هو اللي غادي نشوفو هاد النهار. غادي نشوفو جينيراليتي، نشوفو شنو هي لا فيتاس لاكسيليراسيون. دونك هادشي اغلبيه ابارتير من لي كوردوني كيرفيلين شي حوايج جدادين. بيان سور كاين دوطخ تيب دو كوردوني غادي نشوفوهم في هاد لا سيونس. اوكي دونك شنو هو دي كوردوني؟ هما الاحداثيات ديال البوان ام ديالي في ليسباس. دونك كيكون عندك في ليسباس اكس واي زد. الا سولتك الا بغيت نعرف ام ديالي فين كاينه في الفضاء، اوكي شنو خصني ثلاثه ديال الاعداد. خصني الاكس ديالها اكس ام، الاي ديالها والزد ديالها. هاد اكس واي والزد هما الاسقاط العمودي ديال ام على هاد الغوبير هذا. داكور دونك خصني ثلاثه ديال الاعداد اكس ام ام زد ام. هاد ثلاثه ديال الاعداد كيتسموا لي كوردوني ديال بوان ام. بيان سور ما كاينينش غير ثلاثه ديال الاعداد، يمكن لي نكريي دوطخ كوردوني. مثلا هاد ام الا درت الاسقاط العمودي على لو بلون، ندير الاسقاط العمودي على لو بلون. دونك هي ام ديالي على لو بلون او اكس او واي كتعطيني واحد بيتيت ام هنا. اوكي دونك بامكاني نلقى هاد البوان ام ديالي الا عرفت هاد لونغل هادي واحد، عرفت هاد لوغيون هذا بيتيتا، وعرفت هاد لا اوتور هادي اللي هي زد. دونك هاد ام عاوتاني الا عرفتي ار و تيتا و زد يمكن لك تعرف ام فين كاينه. داكور كاينه دوطخ تيب عاوتاني ديال لي كوردوني. هي الا شديت هاد لوغيون هذا، هاد لا ديستونس هادي غادي نسميها حتى هي ار، نشد هاد لونغل هادي تيتا ونشد هاد لونغل هادي نورمالمون ممكن نسميها هادي هي فيها باش ما نخلطهمش. دونك عاوتاني الا عرفتي تيتا وهاد بوتيت ار ولا غو سميها غو وهاد في، يمكن لي نعرف ام ديالي فين كاينه. اوكي دونك هادشي خصني نديرو في دو ديمونسيون باش يبان لكم مزيان. دونك عندي الاكس قلنا هنا عندي الايكغيك. دونك هاد ام بغيت نعرف فين كاينه في ليسباس. شنو قلنا؟ خصني الاكس ديالها والايكغيك ديالها. دونك هادي احتمال. وشنو خصني شنو بامكاني نعرف هاد ام ديالي الا عرفت ثاني لا ديستونس هادي. هذا ديستونس غادي نسميها ار. ولا عرفتي هاد لونغل هادي، حيت كاينه بوان وحده في ليسباس اللي عندها نفس ار ونفس تيتا، ما كاينش شي بوان واحد اخر عندها نفس ار ونفس تيتا. اوكي في هذه الحاله هاد ار تيتا غادي نعطي واحد التسميه غادي نسميها لي كوردوني بولير. اوكي دونك كوردوني كارتيزيان هو اكس واي زد، غو في زد سيلندريك. بيان سور غادي نشوفوا كل حاجه كل كاب بوحديته. لو ريفيرونسيال. دونك لي ريفيرونسيال هو تو سامبلومون ان روبير ديسباس مرجع ديال الفضاء زائد اون اورلوج واحد الساعه باش نعرف لي زيفينمون ديالي فوقاش كيوقعوا. اوكي دونك فاش يكون عندك روبير ديسباس زائد روبير دو طون كنسميه ان ريفيرونسيال. اوكي لو روبير ديسباس شنو هو تو سامبلومون واحد لو سوليد غادي ناخذو كوم ريفيرونس. مثلا انت خدام في اللابو يمكن لك تعتبر الحيط ديال اللابو كوم اون ريفيرونس. دونك الحيط راه سي ان سوليد. اوكي دونك يمكن لي ناخذو كمرجع ديال الموفمون.
خلاص لو روبير ديال لو طون ولا لوغلوج في لا ميكانيك ديال نيوتن ما عندهاش شي اهميه كبيره. علاش؟ حيت كنعرف بان الساعه او الوقت في نيوتن الي ابسولو. ما تنساش بان لو طون الي ça veut dire quoi absolu. يعني لو طون هنايا ما كاين حتى شي دور. داكوغ. علاش؟ حيت كنعرف التغير ديالو كيتغير بنفس الوتيره سكوند، جوج سكوند، 3 سكوند، 4 سكوند. ماشي بحال اينشتاين. اينشتاين لو طون يكون عنده غولاتيف، ça veut dire il dépend des référentiels. داكوغ. ما عرفتش واش ديجا هضرت على هاد القضيه ديال اينشتاين ونيوتن. دابا عندي بزاف ديال لي موديل ما عرفتش واش كنهضر على الحاجه. ديجا هضرت لكم على لو طون ابسولو لو طون ريلاتيف لا سيونس الاولى. داكوغ. اوكي. دونك كما قلت لكم بالنسبه لنيوتن، دونك لو طون كيفاري بنفس الوتيره، دونك ما كندخلوش في ليسباس. دونك اكس كنكتب غير اكس واي زد حتى ما كيدخلش في هاد لي زاكس. اما بالنسبه لاينشتاين لو طون راه سيت اون ديمونسيون، يعني فاش تكتب المعلم ديالك خصك تكتب اكس واي زد تي. بيان سور اكس واي زد تي ما يمكنليش نكتب واحد راه ديمونسيون ديالو هي 4، ما كنعرفوش ديمونسيون 4 كيفاش دايره. اوكي. مي الا خديتي اكس و واي و تي مع لو طون، دونك لو طون غادي يولي يلعب بنفس الدور بحال واحد لاكس زد. اوكي. داكوغ. دونك هذه هي ليدي ديال نيوتن. دونك باش تفهموا الفضاء عند نيوتن بحال واحد المسرح كنعرفوا بان المسرح شي حاجه ستاتيك ما كتحركش، ولي زيفيرمون هما دوك لي زاكتور اللي كيلعبوا لداخل. اوكي. دونك هذه هي ليدي ديال نيوتن. دابا غادي نهتم بواحد الفيكتور اللي غادي تكون مهمه، هي لا باز، هي الفيكتور بوزيسيون، هي لا ديستانس او ام. غادي نسميها فيكتور بوزيسيون. الا جبتي هاد لا ديستانس او هاد الفيكتور او ام، اي حاجه كتبدا من هاد او ام هذه. لا فيتاس هي الديريفي ديال او ام، لاكسيليراسيون هي الديريفي سكوند ديال او ام. اوكي. دونك هاد او ام مهمه بزاف باش نحدد توت لا سينيماتيك ديال البوان ماتيريال ام ديالي. اوكي. غندوز دابا لا فيتاس. دونك شنو هي لا فيتاس؟ كتعرفوها، هي نورمالمون ماتيماتيكمون الا عندك واحد البوان ماتيريال ام بوتيت غون ام، هاد بوتيت ام غادي ديبلاصا فلوطون مثلا في ان سيغتان طون تي بلس دي تي غادي تكون هنايا. داكوغ. دونك شنو هي لا فيتاس؟ هي تو سامبلومون من او حتى لهاد ام جديده، يعني هاد الفيكتور هادي ناقص من او حتى لام، هاد الفيكتور هادي مقسومه على لا فارياسيون ديال لو طون، هذاك الدي تي ديالك. اولا بما ان الدي تي شي حاجه اللي صغيره بزاف، دونك كندخلوا لا ليميت. دونك هي لا ليميت كونت دي تي طون فيغ زيرو ديال هاد الفيكتور هادي. داكوغ. دونك لا فيتاس هي ديد او ام، كنرمزوا لها بحال هكا ديد او ام بار دي تي. هنا خصني نبقى نكتب لي ريفيرونسيال من بعد، نقول لكم علاش. حيت من بعد غادي نبقى نهضر على جوج ديال لي ريفيرونسيال، يمكن يكون عندي ان بروبليم فيه بزاف ديال لي ريفيرونسيال. دونك هذيك الساعه خصني نحدد، حيت لي فيكتور راه كيديبوندي بلو ريفيرونسيال. ياك واحد الفيكتور كما قلت لكم الا شتيها من هنا راه ماشي بحال الفيكتور شتيها من هنا. هنا راه كتبان لك طويله، هنا راه كتبان لك غير الراس ديال المتجه. دونك les vecteurs ce sont des grandeurs qui dépendent du référentiel فين خدام. Par contre les fonctions ne dépendent pas du référentiel. Une fonction scalaire الديريفي ديالها ما كناش فاش كنا كنكتبوا اف بريم ما كناش كنقولوا الديريفي ديال اف بارابور ا دي تي باغ اكزومبل ولا بارابور ا اكس، هنا كنا كنديروا ريفيرونسيال. ما كناش كنديروا حيت لي فونكسيون سكالير نو ديبون با دي ريفيرونسيال، غير لي فيكتور اللي كيديبوندي دو ريفيرونسيال. سي بون. داكور. بيان سور الا كانت الفيكتور او لا الموديل ديال هاد الفيتاس هي كونستون، شنو كتسميوها؟ كتسميوها موفمون اللي هي يونيفورم. اوكي. دونك الا كانت عندك لا فيتاس الموديل ديالها هي كونستون، دونك في هذه الحاله كتكون عندي حركه منتظمه. دونك هادشي كامل ديجا شفتو. داكور. دونك او ام في واحد لو ريفيرونسيال، دونك هذا هو لو ريفيرونسيال ديالي فيه ثلاثه ديال لي زاكس اكس واي زد. دونك ام قلنا هنايا. دونك في كتابه الارقام ديما كيستعانوا بالاسقاط ديالها باش يكتبوها. دونك كنعرف بان هاد بوتي تيم درتي لها اسقاط شنو تعطيك هنايا اكس بوتي تيم اللي هي نفس اكس ديال الكرون تيم، والاسقاط هنايا. دونك الا بغيت من او حتى لام، الا بغيت او ام هاد الفيكتور هادي اللي هي الفيكتور بوزيسيون، شنو كندير؟ كنستعمل العلاقه ديال شار. دونك شنو هي؟ او ام هي او بوتي تيم زائد ام كرون تيم. من او حتى البوتي تيم الا درتي هاد المتجه درتي لها اسقاط غتجيك هي اكس سيغون اي بلس y سيغون جي. وشنو هي
ام غران ام هذا ديستونس هذه راه هي الزد، هي الاسقاط ديال ام، هي هذه المسافه. اوكي، زائد زد كا. سي بون. دونك اي متجهه كتنتمي للمعلم، لهذا المعلم هذا، كتكتب على هذا الشكل هذا. هاد اكس ايكغيك زد كاين اللي كيسميهم، دونك الا كانت اكس il dépend du t، y il dépend de t، و z qui dépend de t. في هذه الحالة لا كنهضر على لي زيكواسيون ديالاش دي موفمون، مع هذه الحركه ليكواسيون دي موفمون. اوكي، دونك لا فيتاس نكتبها. اوكي دونك ما نكتبش شي حويجات نحيدهم. اوكي دونك قلنا نامبورت كيل فيكتور بوزيسيون هي اكس اي. اوكي دونك نحط ريزومي هنايا. دونك قلنا او ام هي اكس اي بلس اي جي بلس زد كا، يا اما كنكتبوها بحال هكا يا اما كنكتبوها بحال هكا اكس y z. قلنا الا كانت اكس elle dépend du temps، y elle dépend du temps، و z حتى هي كديبوندي بلو طون. في هذه الحاله كنهضر على لي زيكواسيون دو موفمون. وإلا لقيتي اكس بدلاله y اولا y بدلاله z اولا z بدلاله x، في هذه الحاله علاش كنهضر على لي زيكواسيون معادلات المسار، ايكواسيون دو تراجيكتوار. D'accord, donc c'est bon, هادشي باين. Bien sûr, الا بغيت لا فيتاس، دونك لا فيتاس قلنا هي الديريفي ديال او ام. دونك كتشد هاد اكس و ايكغيك و زد. الا عقلتو في لي رابيل ماتيماتيك، الا كانت عندك واحد الفيكتور ديفيني باغ اكس ايكغيك زد، الديريفي ديال داك الفيكتور هما الديريفي ديال لي كوردوني. يعني لا فيتاس شنو هي؟ غتكون هي اكس بوان ايكغيك بوان زد بوان. افيك اكس بوان شنو هي تو سامبلومون الديريفي ديال اكس بار رابور او طون. ايكغيك بوان هي الديريفي ديال ايكغيك اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون. Ok, ندوز دابا لي كوردوني بولار. دونك كوردوني بولار، دونك كوردوني بولار مثلا عندي واحد البوان اف هنايا، كنشوف بان لو بلان عندي غير اكس و ايكغيك ياك، ما عنديش زد. دونك لي كوردوني بولار صحيح غير في لو بلان او اكس و ايكغيك. دونك شنو قلت لك كوردوني بولار؟ هي كنديفيني ام ابارتير من هاد لا ديستونس هادي، هاد لا ديستونس هادي سميوها هي او، وهاد لونغل هادي سميوها هي كيسموها في، نسميوها حتى حنايا في. اوكي دابا الا بغيت هاد لا ديستونس او ام، او ام الا عقلتو على واحد الكتابه كنت قلت لكم نامبورط كال فيكتور يمكن نكتب على شكل ياش، هي المنظم ديالها في المتجهه الوحيديه اللي غاديه معاها. هذه اي متجه يمكن نكتب على هذا الشكل. داكور، دونك هنا شنو غادي ندير؟ انا غادي نديفيني واحد الفيكتور يونيتير اللي غادي مع او ام، بما انها غادي حتى مع هاد غو هادي غادي نسميها او. وبما ان هاد في هادي حتى هي غادي ناسوسي ليها واحد الفيكتور يونيتير غادي نسميها يو في. بيان سور او يو في غتكون عموديه على او باش تكون باز. علاش اختاريت يو في طالعه الفوق؟ حيت الا سولتك شنو هما لي فيكتور اللي عموديين على هاد او هادو تقول لي يا اما هادي يا اما حتى هادي راه عموديه عليها. بيان سور في البلون كنهضر على البلون اكس او ايكال، كاينين جوج ديال لي فيكتور اللي عموديين على او، يا اما هاد يو في يا اما شي فيكتور من هنا. علاش ما اختاريتش هادي؟ دونك ديما كنختار هاد يو في غاديه في نفس لو سونس ديال الدوران ديال هاد في، بما ان في كدور في هذا الاتجاه دونك يو في كنكتبها في هذا الاتجاه. اوكي بانت لكم ليدي ولا بلا؟ وي اوكي بالنسبه لكلش. لا فيقوا هادشي عاد مازال ما دخل رمضان. يلا اللي عكز يكتب غير وي ولا نو باش نعرف. بحال واحد والبارح
تسالي الحصه عاد قال لي ما فهمتش. C'est bon? Oui, monsieur, c'est compris. D'accord. Ok. D'accord. Donc on رجع l'expression ديال OM. OM إلا سولتك شنو هي لا ديستونس OM، هذا راه مسافة المنظم راه مسافة من O حتى ل M. شنو هي لا ديستونس؟ شنو سميتها هنا؟ هي O. ياك؟ دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غنعوض لا ديستونس OM قلنا بهي OM هي O. وشنو هي الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع OM؟ قلنا سميتها انا هي اورو. دونك كاين اللي كيسميها اورو، كاين اللي كيكتبها بحال هكا ار او ار، دونك بحال ما كاين حتى شي مشكل. شنو بغيت نقول؟ دونك انا لقيت دابا متجدد الموضوع. دابا خصني، دونك انا دابا بينت هاد او ام هذا علاش كتكتب على هذا الشكل هو اورو. دابا خصني نحسب لا فيتاس. شنو قلنا لا فيتاس؟ قلنا هي الديريفي ديال او ام بارابور ا دي تي في هاد لو روبير. دونك هاد اكس ايكغيك زد غادي نسميه، غادي تسمى لو روبير ابسولي، غادي يكون هو توجور غادي ندير الديريفي بارابور ا لي. اوكي، دونك هذا ار هذا اللي كتبتو هنايا، دونك ار راه كنقصد به اي جيكا. إذا عقلتو فاش هضرنا على الديريفي قلت لكم بان الديريفي خصني ضروري نكتب ان روبير غادي ندير الديريفي. دونك عندي واحد لا فونكسيون، يلاه هذه حتى هي شفنا فيها رابيل ماتيماتيك، فاش كتكون عندي فونكسيون سكالير في فيكتور قلت لكم عطيني الديريفي ديالها كتستعمل اف فوا جي. اوكي، دونك هي رو بوان اورو زائد رو ديريفي ديال اورو بارابور ا دي تي في لو روبير اي جيكا. دابا خصني نعرف هذه ما عنديش. دونك جوج ديال الطرق باش نحدد اورو هذه، سوا غادي نشد اورو ندير لها الاسقاط على اي جي، دونك هذا راه هو اي وهذا هو اي جي، ياك بحال ما درت والو، غير جبت هاد اي اللي كانت هنايا درتها ترونسلاسيون حطيتها هنايا، عندي الحق، وهاد الجي اللي عندي هنايا درتها ترونسلاسيون حطيتها. اذا هاد في هذه تكون هي هذه. سي بون، يلا عطيوني الاسقاط ديال اورو على اي جي. نحيد هاد الشيء. داكوغ، دونك نعاود نرسمها. كما قلت لكم كاين جوج ديال الطرق، نحاول غنرسم دابا غير الفيكتور وهذيك اي وجي اللي قلت لكم قبيلات. اوكي، دونك الا جديت قلنا هي الفيكتور يو، لتحت عندي الفيكتور جي اولا اي، هنايا عندي اي، هنايا عندي جي، وهذه قلنا هي يورو. قلنا هاد الزاويه هذه شنو هي؟ هي في. يلا عطيوني الاسقاط ديال يورو على اي جي. يلا شي واحد يعطيني اسقاط ديال يورو متجه على لا باز اي جي. دونك الاسقاط ديال يورو شنو كتلاحظ على الاسقاط سويفون اي؟ غادي يكون سويفون هو هذه المسافه هذه. ما ننساش بان يورو راها المنظم ديالها يعني الوتر شنو هو واحد، حيت فيكتور يونيتير هاد اورو هذا. اوكي، دونك كتكون هي الكوسينوس في سويفون اي زائد سينوس في جي. Suivant G. اوكي، كلشي متفق؟ Oui. داكور. دابا بغيت ندير الديريفي ديال هادشي، دابا يمكن لي نصاوب الديريفي بارابور بيان سور ا اي جي. دونك شنو هو الديريفي ديال كوسينوس في فوا اي؟ الديريفي ديال الكوس. Moins si. هنا ما ننساش بان هاد في اللي عندي هنا راه سي فونكسيون، ياك فونكسيون دي طون، راه في دو تي. اوكي، دونك ما ننساش نضرب في واحد في بوان اولا شنو كنديرو. دونك مناش كتجيني هاد في بوان اللي ما عرفتش واش ديجا شفتوها. دونك T2 euro. الديريفي ديال يورو
يمكن لي بما ان هاد ايرو كديبوندي في دو دي، دونك يمكن لي نكتب هنا نقسم على دي في ونضرب في دي في بحال ما درت والو، ياك هاد دي في على دي تي راه هي في بوان، دي في على دي تي فوا ديريفي ديال ايرو بارابور ا دي في دابا، ودابا عاد عندي الحق ندير الكوسينوس نعتبر هاد في بحال الفاريابل عادي، حيت هنا ندير الا بغيت الكوسينوس في بارابور ا في، دونك ديريفي ديال الكوسينوس في بارابور ا في هو ناقص سينوس في، وهذيك في بوان غادي تبقى لي في الاول. شنو هو الديريفي ديال السينوس في بارابور ا في؟ هو في كوسينوس هو كوسينوس في. دونك سواء كندير الديريفي بهاد لا ميثود هادي اولا شنو عندي انا؟ قلنا عندي هنايا واحد الفيكتور انيتير اللي عموديه على يو اللي سميتها هي يو في. هاد في هادي راه تولي هي هادي اللي عندي هنا، ياك؟ واش عارف علاش هاد في هي هادي اللي هنا؟ حيت نورمالمون هاد جوج راه ديما متعامدين، ياك؟ ديما متعامدين. الا شديت هاد ايرو لصقتيها مع اي، ياك؟ هاد يو في فين غادي تولي؟ فين تولي لاصقه؟ فوقياش؟ جي غتكون فوق جي، يعني الا دورتي اورو في حتى هاد يو في غادي تدور حتى هي بنفس الزاويه، غير باش تعرفوا علاش هاد في هادي هي هادي هنايا. اوكي راه كيدوروا هادوك، راه عليها كنسميها اون باز اللي هي موبيل. اوكي حيت هاد في راه كدور il dépend du temps كتفاريي. اوكي حتى هي الا بغينا نجدوها ونديروا لها الاسقاط شنو تعطيني؟ يو في. شنو تعطيني يو في؟ دونك هنا شنو كتلاحظوا؟ الا درتي الاسقاط على اي كتجيك عكس ديال اي، دونك كتكون واحد الموان. وهاد في هادي اللي عندي هنايا راه هي هادي اللي عندي هنايا، وهذا شنو غادي يكون بارابور لهاد لونغل هذا يكون سينوس. دونك هذه راه هي ناقص سينوس في سويفون اي، الاخر غادي تكون كوسينوس في سويفون جي. علاش بلوس؟ حيت هنا عشان درت اسقاط سويفون جي تلقاه راه غادي مع جي. سي بون؟ وي. اذا شنو كتلاحظوا؟ هذه راه هي هذه، ça veut dire que dérivé ديال ايرو par rapport à dt est égal à phi point fois u phi. كاينه واحد العريض ما عرفتش واش هضرت عليها في الرابيل ماتيماتيك، بان الديريفي ديال واحد الفيكتور يونيتير او الديريفي ديال واحد كنت درت لها ديمونستراسيون، الديريفي ديال واحد الفيكتور اللي المنظم ديالها ثابت، شنو قلت لكم؟ هي الفيكتور اللي عموديه عليها. اوكي ما عرفتش واش عقلتوا على الديمونستراسيون. دونك الديريفي ديال هاد ايرو غادي تكون فيكتور عموديه عليها. هنا عندي جوج ديال لي فيكتور اللي عموديين على او، يا اما هاد يو في يا اما هاد ناقص يو في، حيت هاد ناقص يو في راه غادي حتى هي راه عموديه على يو، غير هي غادي في لو سونس انفيرس. اذا شنو غادي نختار؟ واش نختار يو في ولا ناقص يو في؟ شكون اللي كيحددها لي؟ كتحددها لي لو سونس ديال الدوران ديال هاد في هادي، بما انني كندور في هذا الاتجاه، ياك؟ فيها كندور في هذا الاتجاه، دونك ايرو كنمشي لايرو وكندور في نفس الاتجاه، شنو غادي نلقى؟ يو في. سي بون؟ وهاد العلاقه اللي بقاو نخدموا النيشان ديما فاش نبغي نقلب على الديريفي ديال شي فيكتور يونيتير ابقى ندور ونكتب هذيك الفيكتور يونيتير اللي لقيت ونضربها في بوان ولا في تيتا بوان على حساب، الا كنت باغي ديريفي بارابور او طون. مفهوم هاد لا روما؟ هما هنا استعملوا واحد العلاقه فيها اوميغا، دونك دابا بويسك مازال ما هضرنا على اوميغا ومازال شي شويه حتى من بعد نشوف هذيك اوميغا شنو كتعني. اذا شنو هي الديريفي ديال او ان بارابور ا دي تي؟ كتب لكم انايا، قلنا هي رو بوان اورو زائد رو فوا في بوان، قلنا فوا في بوان يو في. دونك هذه هي لا فيتاس لي كوردوني بولار، ياك؟ هذه دابا راه حنايا قلنا قبيلات بان الديريفي ديال او ان هي رو بوان اورو زائد رو فوا الديريفي ديال اورو. الديريفي ديال اورو هي اللي ديمونطرينا هنايا، قلنا هي في بوان يو في، دونك عوضت هاد الديريفي ديال اورو، الديريفي ديال اورو في بوان يو في. سي بون انا ساليت لا ديمونستراسيون ديالي. اوكي دونك دابا غادي ندوز لي كوردوني سيلندريك. دونك كوردوني سيلندريك بحال قلتي اللي هما لي كوردوني بولار غادي نزيد عليهم الزد. نورمالمون كنبداو بالسيلندريك عاد كندوز للبولار ماشي مشكل. دونك شنو هما لي كوردوني سيلندريك؟ دونك كنرسمو عاوتاني
لو بلان ديالنا. اوكي دونك الا كانت عندي واحد ام نخلقها شي شويه باش ندور فهمت. داكوغ دونك الا كانت عندي نفس القضيه واحد ام في لاسباس، هنا عندي قلنا زد، هنا الاكس، هنايا الايكغيك. دونك هاد ام قلت لكم يمكن لي نجبدها انطلاقا من الاسقاط ديالها اللي هو بوتي ام، هذه هنا هي كرون ام. هاد بوتي ام يمكن لي نديفيني هاد لا لونغور غادي نسميها غو ار. دونك حنا بويسك خدمنا بغو نسميها غو، نسمي هاد الزاويه هذه هي في، ونسمي هاد لا ديستونس ام اللي هي زد نيت. اوكي دونك الا قلت لك عطيني او ام او غران ام غنستعمل العلاقه ديال شحال هي او بوتي ام بلس ام غران ام. شنو هي من او حتى البوتي ام؟ هي هاد لا ديستونس او، مي خصني الفيكتور يونيتير اللي غادي مع او بوتي ام. شنو غادي نسميها؟ نسميها بحال لي كوردوني بولار. شنو سميتها في لي كوردوني بولار؟ سميتها يورو حيت غاديه مع غو. وبما ان في غادي في هذا الاتجاه غادي نديفيني عاوتاني واحد الفيكتور يونيتير اللي غادي في هذا الاتجاه غادي مع او في خدمنا او نسميها او في، نسميها هذه او في. وشنو هي بما ان هنا خدام في 3 ديمونسيون هذا الفيكتور هذه يونيتير شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي الكارنيت ولا الزد ولا او زد. اوكي دونك هنا كونسترويت واحد لا باز اللي غادي نخدم به. اذا شنو هي او بوتي ام؟ شنو قلنا او بوتي ام؟ هذا ديستونس هذه شنو قلنا الفيكتور دونك انا نكتبها لكم غير بشويه. فهمتي غير بشويه قلنا نيمبورط كل فيكتور يمكن يكتب على هي المنظم ديالها في الفيكتور يونيتير اللي غادي معاها. في هذه الحاله عندي الفيكتور يونيتير اللي غادي مع او بوتي ام هي هاد او زائد ام غران ام هي ام غران ام المنظم ديالها في الفيكتور يونيتير اللي غادي مع ام غران ام. شنو هي الفيكتور يونيتير اللي غادي مع ام غران ام؟ ك هي ك. بلس اوكي اذا شنو هي دابا او بوتي ام؟ قلنا او بوتي ام هي او، دونك كتجيني هي او زائد زد ك. دونك انا لقيت متجهات الموديل. اوكي هنايا غادي نحتاج شويه ديال السباس. داكوغ دونك غنحط لكم دابا هنايا هادشي راه مهم. او غران تايم قلنا شحال كتساوي في لي كوردوني بولار؟ هي او زائد زد كا. اوكي دونك انا نعاودها. فهمتي هذه او غران تيم العلاقه ديال شحال بوتي تيم؟ دونك بوتي تيم راه هي واحد البوان كتنتمي، دونك عرفتي اش باينه تما بوتي تيم راه هي نكتبها بحال هكا. اوكي دونك هنا عندي غران تيم ياك في ليسباس ام كتنتمي ليسباس. هنا غادي نديفيني نحاول نرسم مزيان باش يبقى لكم هذا الشيء. داكوغ دونك هاد بوتي تيم غنشدها ندير الاسقاط العمودي على لو بلون او اكس او واي. هذا هو لو بلون ديالي او اكس او واي نسميها بوتي تيم ياك. شنو هو الاسقاط ديال غران تيم على لاكس زد؟ قلنا هو الكوردوني زد هي ديك الزد اللي ديفينيتها في لي كوردوني كارتيزيان. وهاد او بوتي تيم شنو غادي نشدها غادي نديفيني هادشي كامل دي ديفينيسيون. غادي نديفيني هاد لا ديستونس هادي غنسميها هي غو. غنديفيني هاد لونغل ما بين هاد غو ما بين لاكس اكس غنسميها في. داكوغ غنرسم واحد الفيكتور يونيتير اللي غادي مع هاد غو بحال كيما درت في لي كوردوني بولار غنسميها او. والفيكتور يونيتير اللي غادي مع في وعموديه على او غنسميها او في. والفيكتور يونيتير اللي غادي مع ام غران تيم غادي نسميها هي ك، حيت حتى ك راه غادي مع ام غران تيم هذه راه هي ك. دونك فهمتوا لا باز دابا؟ دونك هنا راه هاد ك راه عموديه على او في وعموديه على او في نفس الوقت. دونك ها باش نزيدو نفهمو مزيان نحاولوا دابا نرسمو غير هاد لو بلون هذا بوحديتو. هاد لو بلون هذا بوحديتو يعني بلون او اكس او واي، حيت لو بلون او اكس او واي هو اللي فيه هاد في وفيه غو وفيه او وفيه او في. دونك ضروري خصني نعرف نرسمو بوحديتو. دونك نحطو قدامي هنايا. داك اوكي دونك نحطو قدامي. اش ندير؟
Ok. C'est bon. Il y en a. On a d'abord le plan basé dessus. Le plan pour X ou Y. D'accord. Alors, le plan OX ou Y. Je nous le plan OX ou Y. On a fait l'X, l'axe X, et l'axe Y. Fait le petit m, et le petit m, on a le plan OX ou Y. C'est bon? Je nous fais ρ. Ρ, il y a de la distance à dire. Il y a de la distance à dire. Il y a ρ. هي شنو قلنا فيه التعريف ديال في راه هي لونغل انتر او اكس و او هي هاد لونغل هاد يعني ما بين او اكس و او فيها عندي هنايا في داكوغ الا بغيت دابا او شنو هي او شنو هي الفيكتور او التعريف ديالها هي الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع او دونك هي هذه اللي تكون هنايا هي هذه يونيتير اللي غاديه مع او هذه بحال هكا وشنو هي اي هي الفيكتور يونيتير اللي عمودي على او وغادي في نفس لو سونس ديال في راه كتفاري في هذا الاتجاه دونك هذه تكون هي في وهذه تكون هي او واش مفهوم لحد الان الا قلت لك دابا شنو هي او بوتي تيم او بوتي تيم شنو قلنا التعريف ديال او بوتي تيم هي المسافه او بوتي تيم اللي هي او والفيكتور يونيتير اللي غادي معاها اللي هي او واضحه دعاء هادشي داكور دونك هذا بينت بان او غران تيم هي وخلاص هذه المسافه ام غران تيم راه قلت لك هي هذه المسافه زد هي هذه زد هي هذه المسافه هذه راه هي هذه النيس هي زد دونك زائد زد فوا كا دونك على درت هنا زد فوا كا من بعد غادي نحتاج هاد الدياغرام هذا باش ندير الاسقاط ديال او او في نكتبها بدلاله اي و جي حيت هنا راه عندي اي وهنايا عندي جي سي بون دونك هنا لقيت او ام التعريف ديال او ام هنا لقيت او ام هي غو او زائد زد كا ندير هادشي دابا بغيت لا فيتاس دونك شنو قلنا في التعريف ديال لا فيتاس هي الديريفي ديال او ام بارابور ا دي تي لو روبير اي جي كا داكوغ او ام شنو قلنا نمشي غير بشويه او ام قلت لكم هي غو زائد زد فوا كا دونك خصني نديريفي هادشي فين في لو روبير اي جي كا يلا شنو هو الديريفي ديالو هنا راه بحال عندك اف فوا جي زائد جي فوا اش فوا شي حاجه دونك شنو هي الديريفي ديال هادشي هي لا سوم ديال لي ديريفي دونك هي الديريفي ديال غو زائد الديريفي ديال زد كا شنو هي الديريفي ديال غو اف فوا جي هي غو بوان فوا او زائد غو فوا الديريفي ديال او بارابور ا دي تي لو روبير اي جي كا زائد الديريفي ديال زد فوا كا هي زد بوان فوا كا زائد زد والديريفي ديال كا بارابور ا دي تي في لو روبير اي جي كا واش راني غادي معايا متبعين oui. داكور سي بون دونك الديريفي ديال اورو بحال اللي درت في لي كوردوني بولير شنو قلت لكم الديريفي ديال واحد الفيكتور يونيتي غادي نرجع لهذا الشكل هذا بغيت الديريفي ديال هاد اورو شنو قلت لكم كندير بارابور ا في كندور بي سور 2 وكنكتب هذيك الفيكتور اللي كنلقى وكنضربها في بوان الا بغيت ديريفي بارابور او طون اوكي يعني الديريفي ديال هاد دونك هنا اورو بوان اورو زائد اورو قلنا الديريفي ديال اورو هي في بوان او في زائد زد بوان كا شنو هي الديريفي ديال كا بارابور ا اي جي كا نيت دونك فاش كتبغي ديريفي واحد الفيكتور وهذيك الفيكتور باز ديال الغوبير سافو دير راها فيكس في هذا لو غوبير هذا يعني الديريفي ديالها هي الفيكتور نيت علاش دونك هذه حيت كا كتنتمي لو غوبير اي جي كا حيت راه اي جي كا راه فيه واحد كا هنايا اذا كا الي فيكس دون ار اذا الديريفي ديال كا بارابور ا دي تي في لو روبير ديالها ايت ايغال ا زيرو اسكو سي كلير هادي
دونك واحد الفيكتور اللي كتنتمي لو روبير ديالها الديريفي ديالها راه ايت ايكال زيرو تو سامبلوم. هنا دخلت في لي كوردوني سفيريك، لي كوردوني سفيريك نزيد نحط هذا الشيء. داكور سي كلير. دابا لا فيتاس عرفتو كيدير جبتها بلي كوردوني بولير. بيان سور غادي تسولني علاش نحتاج لي كوردوني بولير ولي كوردوني كارتيزيان، واش بامكاني نخدم توجور بالكوردوني كارتيزيان؟ هما اي سون ايكيفالون، باش ما بغيتي تخدم خدم. الا فهمتي لي كوردوني كارتيزيان يمكن لك تطبق لي كوردوني كارتيزيان في نيمبورط كيل بروبليم. المشكل غير واحد غادي يجاوب على البروبليم في 5 دقائق، وهذاك اللي خدم في شي مثلا عندك واحد البروبليم اللي فيه واحد لا سيميتري سفيريك ولا سيميتري كارتيزي سيلندريك وخدمتي انت بالكارتيزيان، انت غادي تجاوب على التمرين في ساعه وهو غادي يجاوب عليه في 5 دقائق. حيت بيان سور راه بامكاني ندوز من لي كوردوني كارتيزيان ندوز لي كوردوني سفيريك. نسيت ما درتهاش، هي نورمالمون خصني نديرها من لي كوردوني سيلندريك لي كوردوني كارتيزيان. اوكي الا بغيت نجبد نكتب لي كوردوني سيلندريك اون فونكسيون ديال لي كوردوني كارتيزيان، اول حاجه خصني نلقى الاسقاط، خصني نلقى اوغو بدلاله ايجيكا. دونك هاد اي غادي نجيبها لهنا، ها هي جي، هاد جي اللي عندي لهنا غادي نجيبها لهنا، عندي الحق حيت قلنا دو فيكتور اللي عندهم نفس لا ديريكسيون نفس لو موديل اي سون ايغو، يعني هاد اي هادي راه هي هادي اللي هنايا حيت عندها نفس الموديل وعندها نفس لا ديريكسيون، وهذه هي جي. فيه هي هذه اللي هنايا ياك، حيت عندي جوج عندي مستقيم كيقطعوا جوج مستقيمات متوازيين، دونك هاد لونغ هي هاد لونغ هادي. دونك نورمالمون هادشي كتعرفوا. يلا شي واحد يعطيني الاسقاط ديال اوغو على اي جي. شنو هي اوغو؟ بحال بولير. وشنو هي او في؟ يلا شنو هي اوغو؟ كوثر كاين 3 ديال الكوثر. cos phi i suivant i plus sinus phi suivant g. دونك cos phi i plus sin phi g. وبالنسبه لاو في هنا كلا خصني نحطها واحد الموا غادي تكون عندي سويفون اي، حيت غادي في العكس ديالها. دونك كتكون ناقص سينوس في اي بلس كوسينوس في جي. اولا بلا ما نحسب هذا شنو يمكن لي ندير؟ قلت لكم كندير الديريفي ديال هادشي اللي الفوق، حيت قلنا او في راه هي الديريفي ديال او. دونك الديريفي ديال الكوس هو ناقص سين، الديريفي ديال سين هو الكوسينوس. دونك الا بغيت نلقى لي فونكسيون، الا بغيت نرجع لي كوردوني كارتيزيان غنعوض او في بالقيمه ديالها. يعني هاد لا فيتاس اللي لقيت هنايا انا الا بغيت نكتبها في لي كوردوني اون كوردوني كارتيزيان، اولا في دور لا باز الا بغيت نكتبها في لا باز كارتيزيان ماشي لي كوردوني كاين فرق. الا بغيت نكتبها في لا باز كارتيزيان دور لا باز، يعني لا باز ايجيكا، دور لا باز ايجيكا. اذا لا فيتاس شنو تولي لي؟ لا فيتاس شحال لقينا؟ قلنا هي غو بوان، شنو قلنا اوغو؟ هاد اوغو دابا غادي نعوضها بقيمتها، وهاد او في غادي نعوضها بقيمتها. اوغو قلنا هي كوس في اي زائد سينوس في جي زائد شنو قلنا هنايا؟ عندي غو في بوان او في، يعني عندي نكتب غو في بوان. وشنو هي او في؟ قلنا هي ناقص سينوس في اي زائد كوسينوس في جي زائد زد بوان كا زائد زد بوان كا، حيت كا راه كتنتمي لاباز كارتيزيان. هاد كا راه فيكتور مشتركه ما بين الكارتيزيان وما بين السيلندريك، يعني غادي تبقى زائد زد بوان كا. دونك هنا راه غير من هنا كتبان لكم بان ليكسبريسيون ديال لا فيتاس في لاباز كارتيزيان راه طويله بزاف معقده. دونك راه هي غو بوان، دونك الا جمعت دابا لي اي ولي جي بوحديتهم، دونك انا تجي واحد غو بوان كوسينوس في ياك، وعندي هنايا ناقص غو في بوان سينوس في، هادشي كامل سويفون اي سويفون جي. شنو عندي عاوتاني؟ عندي غو بوان سينوس في زائد غو في بوان كوسينوس في، هادشي كامل سويفون جي عاد زائد زد بوان كا. شكون اللي ساهله؟ ليكسبرسيون اللي ساهله واش لا فيتاس لي كوردوني في لاباز سيلندريك ولا في لاباز كارتيزيان؟ شو اللي كتبان لكم ساهله؟ يعني صغيره قصيره. سيلندريك. سيلندريك اوكي. دونك هذا هو الشوا دو باز كيكون مهم بزاف في لي بروبليم. الا بان لك واحد لو بروبليم شي بو ماتيريال كدور على واحد السيلندر، ما غاديش نخدم لي كوردوني كارتيزيان، غنخدم بالسيلندريك. اولا شي بو ماتيريال كدور بحال اللي كدور على سفير، نخدم لي كوردوني سفيريك. علاش؟ غير باش نسهل عليا البروبليم. سينون كما قلت لك غتلقاو نفس الريزلتا، غير واحد غادي يلقاها يطول عليه الطريق، وواحد غادي يلقاها سير بلاص، اما راه هي سون ايكيفالونت كاملين. بيان سور هنا بامكاني نجبد لي كوردوني كارتيزيان اون فونكسيون ديال لي كورد وي لي كوردوني كارتيزيان اون فونكسيون ديال لي كوردوني بولير. حيت شنو هي هاد غو هادي؟ هاد بوتي تيم شنو قلت لكم الاسقاط ديالها؟ شنو كيعطيني؟ كيعطيني اكس.
والاسقاط ديال بوتي تيم هنا شنو كيعطيني؟ كيعطيني ايكغيك. الا كنت كتجبد لي غو او لا اكس بدلاله غو في، دونك هنا راه كتبان لكم بان اكس راه هي غو كوسينوس في وايكغيك هي غو سينوس في. دونك انا جبت لي كوردوني كارتيزيان اون فونكسيون ديال لي كوردوني سيلندريك او لا بولار بحال بحال. داكور. بالنسبه للسفيريك، سفيريك جو بونس مرونه شي شويه، سوا غادي نعطيها لكم. دونك باش ما حيت انا كنت درتها كنعقل ديك في السيمستر الاول كنت درتها في سيونس كامله، خدات لنا سيونس كامله. دونك سوا غادي نعطيكم ديمونستراسيون. دابا راكم عرفتوا لي ديريفي شنو هي ان ديريفي، دونك بامكانكم تقراو الديمونستراسيون تفهموها. الا ما فهمتهاش ديك الساعه نديرو ناخذوا فيها وقت، نعطيو وقيته. غندوز نيشان لا باز دو فريني باش هكا ابارتير من السيمانه الجايه نبداو لي بروبليم. اوكي، هضرنا دابا على لا باز كارتيزيان سيلندريك. بيان سور لا باز سفيريك ما كيحتاجوش كاع في لي بروبليم، غالبيه ديال لي زيكزام ما كيحطوش كاع السفيريك حيت هي فيها معقده شي شويه، دونك ايفيتيوها. دونك لا بليبار كيخدموا بولير و سيلندريك. كارتيزيان تيم او هاد الكيرفيلين هادي اللي غادي نشوفوها دابا. اوكي، دونك عندي واحد اوكي واحد الغوبير، عندي واحد البوان بحال هكا. اوكي، دونك عندي واحد البوان ماتيريال اوكي هنا داكور. دونك عندي واحد البوان ماتيريال فيها هنايا. دونك هاد لو بوان ماتيريال سي ديبلاس سيفون واحد لا كورب، واحد اون كورب كيلكونك. دونك شنو يمكن لي ندير هنا؟ يمكن لي نديفيني كتسمى اون باز اللي هي لوكال، يعني ابارتير من البوان ام. لوكال يعني لاصقه في الام. يمكن لي نديفيني واحد لا طونجونت لهاد التراجيكتوار نسميه طو، واحد الفيكتور طونجونت لا تراجيكتوار، واحد الفيكتور نورمال على لا تراجيكتوار نسميها ان. اوكي، هاد لا باز هادي. وباش نكمل بيان سور باز في 3 ديمونسيون شنو خصني نديفيني واحد الفيكتور بي تيل كو باش غادي تكون هي طو فيكتوريال ان باش تكون عموديه عليهم بجوج. دونك خصها تكون بحال الكا. شنو هي الكا؟ هي اي فيكتوريال جي. داكور. هاد ان هادي دونك طو خلاص كنعرفها. دونك طو هي فيكتور يونيتير ياك مالها طونجونت لا تراجيكتوار. شنو هي لا غروندور فيزيك اللي ديما كتكون طونجونت لا تراجيكتوار؟ ولا لا غروندور سينيماتيك هي لا فيتاس. دونك هاد لا فيتاس راه توجور يمكن لي نكتبها على هاد الشكل، هي الموديل ديال لا فيتاس فهو الفيكتور يونيتير اللي غادي مع لا فيتاس. شنو هي الفيكتور يونيتير اللي غادي مع لا فيتاس؟ هي طو. دونك على هاد لا باز لوكال كتكون مهمه بزاف، غتلقاو في التمارين بزاف حيت براتيك، حيت لا فيتاس كتكون ساهله في لا باز ديالها، كتكون كتساوي الموديل ديالها في طو. داكور. قلنا ان فيكتور اللي غادي تكون نورمال. دونك فيكتور خصني نديفيني هادشي عاد ندوز للحساب. فيكتور نورمال على تراجيكتوار. بيان سور هنا عندي جوج ديال لي فيكتور كي سون نورمال لا تراجيكتوار، مي خصها تكون ديريجي vers le centre de la courbure. شوف شنو هي le centre de la courbure. هنايا كتسيبوزي. دونك هنا عندي واحد لا كورب، يمكن لي ابارتير من هاد لا كورب نديفيني واحد الدائره بحال عندك واحد الدائره هنايا. هاد ان ديما كتكون ديريجي فيغ لو سونتر ديال هاد الدائره. مثلا الا كانت البوان ام ديالي هنايا وسولتك فين تكون ان، دونك هنايا كتلاحظ بان الا بغيتي ترسم على هاد لا كورب ترسم عليه واحد الدائره، تجيك الدائره بحال هكا. يعني ان في هاد الحاله فين غادي تكون في هاد الاتجاه. اوطو فين غادي تكون؟ خلاص طو قلنا توجور كتكون طونجونت لا تراجيكتوار، ديما طونجونت. اوكي، دونك ان كيتبدل لها لو سونس على حساب واش راني في السيركل، على حساب واش لا كوربيور اللي بوزيتيف ولا نيجاتيف. سي بون فهم هاد اللعيبه هادي؟ وي بالنسبه لكلش. دونك هاد لا باز هادي غادي تسمى لا باز دو فريني. وشنو هو الكوردوني كيرفيلين؟ هو تو سامبلومون كتاخذ واحد لا ريفيرونس هنا، واحد البوان ريفيرونس، وهاد لا ديستونس ما بين ا حتى لهاد ام كنسميها اس دو تي، وهذه كتسمى الكوردوني كيرفيلين. يعني الا كانت ام ديالي هنايا
شنو اس دو تي شنو غادي تكون هي هذه المسافه هذه كامله حتى لهنا هذه تكون هي اس دو تي. سي بون. بالنسبه للعلاقه ما بين اس دو تي ولا فيتاس، دونك الموديل ديال لا فيتاس هو الديريفي ديال اس بارابور ا طون، حيت هذا راه كوردوني سافو دير راه شي حاجه بالمتر قسمتيها على لو طون غيعطيك المتر بار سكوند، دونك سي اون فيتاس. دونك هذه باش تعقلوا عليها. دونك الفيكتور فيتاس يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. شنو تكون الفيتاس؟ هي الفيتاس فوا لا نور فوا الفيكتور انيتير اللي غادي معاه اللي هي طون. دونك هي دي د اس على دي تي سويفون طون. يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. دونك من بعد في التمام كيقول لي جبد لي طون. مثلا كنخرج الفيكتور فيتاس كنخرجها بلي كوردوني بولير ولا سيلندريك ولا الاخر، ومن بعد كيقول لي استنتج لي طون. دونك شنو كندير؟ كنستعمل هاد لا غولاسيون هادي. دونك طو هي الفيكتور فيتاس مقسومه على المنظم ديالها. هادشي غادي نشوفوه في التمرينات باش تفهموا مزيان. سي بون. شنو كنسمي لا كوربيور هي تو سامبلومون كتاخذ ام ديالك كطراسي هاد الضربات هذه اللي عمودي عليها، يعني اللي غادي مع ان. مثلا الا كانت ام هنايا، نبدا هنايا، انا عندي ام هنايا حيت دوز من هاد التراجيكتور، يعني غادي دوز من هاد لي بوين كاملين. غترسم واحد المستقيم عاوتاني اللي غادي يكون عمودي عليها. شنو كتلاحظ؟ هاد جوج مستقيمات كتلاقاو في واحد النقطه بحال اللي عندي واحد السيرك، وهاد لا ديستونس هذه كتسمى لو سونتر لا كوربيور او لا رو. اوكي. دونك الا بغيت نرسم لو سونتر، مثلا الا كانت عندي ام هنايا، شنو غادي ندير؟ نرسم قلنا هذا المستقيم هذا، غادي نديبلاسي ام مثلا، غادي نديبلاسي ليه هنا، غادي نرسم عشان واحد المستقيم عمودي عليها. دونك غادي تلقاو ليا في واحد البوان هنا. دونك هاد لا ديستونس هذه غادي نسميها هو لو غيون دو كوربيور. من بعد نشوفوا كيفاش كنحسبوا شنو هي ليكسبرسيون ديالو اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون. دونك هادشي لا باز فريني مهمه بزاف. هنا اوكي. دونك انا غادي نمشيو شويه بشويه. غندوزو دابا لي زاكسيليراسيون. التسارع. دونك شنو هو التسارع؟ باغ ديفينيسيون هي لا ديريفي ديال لا فيتاس بارابور او طون. الا كانت موفمون يونيفورم، شنو قلنا لا فيتاس قبيلات كي كتكون كونستانت. اوكي. دونك هنا غادي نشوفوا الا كانت لاكسيليراسيون كونستانت شنو كيوقع. الا كانت لاكسيليراسيون شنو كنسمي هذه اللي عقلتوا عليها؟ كتكون متغيره بانتظام uniformément variée. très bien. الا حسبتي لاكسيليراسيون لقيتيها كونستانت كتقول بان الموفمون يونيفورمي. والا كان غاما نيجاتيف كتسمى روتاردي، والا كان غاما بوزيتيف كتسمى اكسيليري. غاما او لا، سواء كتحسب غاما سواء كتحسب اكس فوا اكس بوان، اكس بوان فوا اكس دو بوان. الا كانت نيجاتيف هنايا، الا كانت نيجاتيف كتقول روتاردي. الا كان اكس بوان فوا اكس دو بوان، دونك هذه عندنا نورمالمون ديمونستراسيون تنشوفوها في تي دي. الا كانت اكس بوان فوا اكس دو بوان بوزيتيف كتقول بان الموفمون الي اكسيليري. داكور. اوكي. بالنسبه لي كوردوني كارتيزيان، شنو كنا لقينا؟ لا فيتاس. لا فيتاس شنو قلنا؟ لا فيتاس يمكن نكتبها على هذا الشكل، هي اكس بوان ايكغيك بوان زد بوان. وهنا بيان سور خصني نكتب لا باز فين كاينه. لا باز قلنا كارتيزيان اللي هي اي جي كا. وإلا بغيتي لاكسيليراسيون شنو كدير؟ هي قلنا الديريفي ديال لا فيتاس، يعني هي الديريفي ديال لي كوردوني، هي اكس دو بوان ايكغيك دو بوان زد دو بوان. يا اما كنكتبها بحال هذا الشكل يا اما نكتبها بحال هذا الشكل، هي اكس دو بوان اي ايكغيك دو بوان جي زد دو بوان كا. ندى متبع معنا حيت كان شفتك دخلتي. اوكي. سي بون. دونك هذه la vitesse. غندوز دابا la vitesse في les coordonnées polaires. l'accélération في les coordonnées polaires. دونك شنو لقينا قبيله la vitesse في les coordonnées polaires. نحطها قدامي عاد كنجاوب. دونك la vitesse في les coordonnées polaires ديمونطرينا عليها، قلنا هي رو بوان او زائد رو في بوان او في. دابا بغيت نحسب l'accélération. هنايا يا اما كنكتب على هذا الشكل يا اما يمكن لي نكتب على هذا الشكل، هي رو بوان و رو
في بوان غير هنا خصني نكتب لا باز. شنو هي لا باز ديالي؟ هي او في. هنا الغلط اللي كيديروه بزاف ديال الدراري كيكتب على هذا الشكل. دونك هذا هو الخطر الكبير، هو انك تكتب على هذا الشكل. فاش بغا يحسب لاكسيليراسيون شنو كيديروا؟ كيديريفي هذا الشيء بحال لي كوردوني كارتيزيان. يعني كيشد هذا غو بوان كيكتب لك هنايا غو دو بوان، وهذا غو في بوان ديريفي ديالها هي غو بوان في بوان زائد غو في دو بوان، وكيقول لك ساليت. هذه غلطه. علاش غلطه؟ حيت ما ننساش بان في هذه لاباز حتى هذه راه كديريفا ماشي بحال ايجيكا. ايجيكا الا كتبتيها بحال هذا الشكل، يعني الا شديتي لي كوردوني ديال لا فيتاس درتي لهم اكس 2 بوان y 2 بوان كتبقى صحيحه، ولا شديتي x بوان اي زائد y بوان جي زائد z بوان ك درتي لها الديريفي حتى هي تعطيك نفس الريزلت. علاش؟ حيت الديريفي ديال اي والديريفي ديال جي والديريفي ديال ك في ا شحال كتساوي؟ زيرو. اوكي. باغ كونطخ هنا خصني نحضي، هنا راه الديريفي ديال او والديريفي ديال او في راه ما كتساوي زيرو. دونك خصني ندير الديريفي ابارتير من ليكسبرسيون ديال لي فيكتور حسن باش ما نتلفش. يلا سير، يلا شي واحد يفتح لي الديريفي. شنو هي الديريفي ديال غو بوان او؟ دابا خصكم تكونوا كطيروا. هي غو دو بوان، غادي نشد هذه نديريفيها هي الاولى والاخرى نكتبها، زائد غو بوان فوا في بوان او في. لا نمشي غير بشويه باش كاين اللي عطل. دونك الديريفي ديال اورو بارابور ا دي، داكور. زائد هنا راه عندي اف فوا جي فوا اش. شنو هو اف فوا جي فوا اش بريم؟ هو اف بريم الاخرين ما كنحاديهمش، زائد اف فوا جي بريم اش زائد اف فوا جي فوا اش بريم. يعني هنا خصني نحدى، هنا عندي ثلاثه ديال لي كومبوزون. شنو هي اول حاجه؟ اول حاجه غادي ندير الغو بوان بريم، ها هي غو بوان. الاخرى غادي نكتبها في بوان او في زائد غو في بوان غادي ندير لها الديريفات تعطيني في دو بوان او في زائد غو في بوان. دابا غادي ندير الديريفي او في. باش ما كنحملش نكتب غو او في حيت عندي غو كتشبه الاو في. سي بون مفهوم هاد ليكسبرسيون؟ وي. يلا شنو هي الديريفي ديال اورو؟ شنو قلنا الديريفي ديال اورو؟ نكتب اورو دو بوان اورو. اورو بوان الديريفي ديال اورو تكون قبيلات هي في بوان او في زائد غو بوان في بوان او في زائد غو في دو بوان او في. وشنو هي الديريفي ديال او في؟ نورمالمون كاع عليا نديمونطريها، مي بامكاني نستنتجها الا عقلتو. انا نرسم لي كوردوني بوان باش قلنا شنو عندي هنا. عندي اي، هذا هو الاي، هذا هو الجي. هنا كانت عندي اورو، هنا كانت عندي او في، وهنا عندي لونغل في. داكور. دابا قلت لكم قبيلات الا بغيت الديريفي ديال اورو قلت لكم كنضرب بي سور دو، كنكتب هذيك الفيكتور اللي كنلقاو كنضربها في بوان. دابا الا بغيت او في حتى هي كنستعمل نفس لا غولاسيون، غادي نضرب بي سور دو. وهني فين غادي ندور؟ في هذا لو سونس هذا، واش غندور في هذا لو سونس هذا ولا في هذا لو سونس هذا؟ فيه هي اللي كتقول لي فين غادي تدور. خصني ندور في هذا لو سونس هذا، يعني خصني ندور. شنو غادي نلقى؟ شنو هي الفيكتور اللي عموديه على او في؟ غادي نلقى واحد الفيكتور يونيتير هنايا. شنو هي؟ شنو غادي تكون؟ اورو ولا ناقص اورو؟ ناقص اورو. دونك الديريفي ديال او في هي ناقص اورو. واش مفهومه هذه؟ حيت من بعد غادي نبقى نلعب غير بهذا الشيء. هنا لو كور كيكونسيدي مع لي تي دي. في هذه لابارتي هذه كيكون الكور بحال التي دي، يعني يمكن لك فاش تخدم شي تمرين يمكن لك ترجع لهاد لابارتي ديال الكور. مفهومه هذه؟ وي. اوكي كلشي. دونك الديريفي ديال اورو هي ناقص في بوان او في اورو. اوكي. دونك الديريفي ديال اورو دونك كتجيني ناقص غو في بوان مع في بوان تعطيني واحد في بوان او كاري، وهنا تجيني اورو. وديما كنجمع كل حاجه قدام اختها. دونك هنا عندي اورو قدامها غو دو بوان، عندي اورو هنايا هي ناقص غو في بوان او كاري، دونك هادشي كامل سيفون اورو زائد شنو عندي قدام؟ هنا عندي غو بوان في بوان، هنا عندي غو بوان في بوان، دونك هي جوج غو بوان في بوان، وهنايا زائد غو في دو بوان. هادشي كامل سيفون او في. دونك كتلاحظ بان الا كتبتها سو فورم ديال كولون شنو غادي ندير هنايا غو دو بوان ناقص غو في بوان او كاري، وهنا غادي تجيني جوج غو بوان في بوان زائد غو
في 2 بوان. اوكي دونك هذه هي لاكسيليراسيون. دونك كتلاحظ راه ماشي هي الديريفي ديال هذا الشيء، حيت ماشي هي الديريفي ديال غو بوان، غو بوان ماشي هي الديريفي ديال هذا الشيء اللي عندي هنايا، راه غو 2 بوان ناقص غو في بوان او كاري. سي كلير؟ دونك انا جبت لاكسيليراسيون بلي كوردوني بولار. بيان سور الا بغيت نلقى لي كوردوني كارتيزيان كنزيد غير هاد زد 2 بوان كار، حيت قلنا لي كوردوني بولار ولي كوردوني كارتيزيان سيلندريك زايده واحد زد في لا فيتاس زايده زد بوان، في لاكسيليراسيون تولي زد 2 بوان. سي بون؟ دونك انا نكتبها لكم لا فيتاس في لي كوردوني بولار كنا ديمونطرينا عليها، قلنا هي بحال لي كوردوني بولار هي غو بوان اورو زائد غو في بوان في، غير هنا ما ننساش واحد زد بوان كا. الا ديتي هذه درتي لها الديريفي، هذه هي اللي عاد ديريفي دابا، هاد لابارتي هي اللي ديريفي الفوق ديال لي كوردوني بولار. شنو عطاتني غو 2 بوان ناقص غو في بوان او كاري سيفون اورو زائد جوج. هذه خصني نحفظها كل ما حتى تحيد عليا بزاف ديال الحوايج. غو في 2 بوان في، وهذه خصني نديري بها دابا شنو تعطيني زد 2 بوان كا. اوكي هذه اللي كتبت تحت راه هي هذه اللي لقيت هنا، هي هذه الاكسبرسيون هي هذه. هنا بما ان عندي باقي لي واحد زد بوان كا خصني نديري بها. شنو هي الديريفي ديال زد بوان؟ هي زد 2 بوان كا. وشنو هي الديريفي ديال كا؟ شحال هي الديريفي ديال كا؟ هنا راه ما ننساش لي ديريفي راه كنديرهم كاملين بارابور او ريفيرونسيال اي جي كا. زيرو. غتكون زيرو، دونك ما عنديش نكتبها. اوكي دونك انا درت دونك غناخذ واحد 5 مينوت ونرجعوا ندير واحد البوز ونكملوا. خلاص كما قلت لكم لي كوردوني سفيريك غادي ايفيتيهم حيت غادي ياخذونا الوقت باش ديمونطري هادشي كامل، راه روينا. دونك غنخليوهم سواء غادي نعطيهم لكم كما قلت لكم سو فورم ديال ريزومي، الا ما فهمتيش داك الريزومي نديرو لها شي سيونس، حيت هادشي كتصرا كياخذ سيونس كامله باش نديمونطريو هادشي. اوكي من بعد ندوزو لي كوردوني كيرفيين. اوكي دونك نوقفوا هنايا ونرجعوا من بعد 5 ولا 10 دقائق. علاش مالو؟ شنو هو المشكل اللي فيه؟ واش ان بريميتيف الاخر ديال ايمن ياك ما تسالندات؟
اوكي سي بون كملوا. اوكي كنت سبت لكم الدوسي اللي فيه كتبه فين تخدموا لي زيكزارسيس. Oui. اوكي مزيان. داكور. دونك في هاد لابارتي هادي غادي نحتاج شويه ديال لي ديمونستراسيون. دونك شنو بينا في لي كوردوني. دونك انا راني وصلت لي كوردوني كورفيلين. اوكي في لي كوردوني كورفيلين قلنا بان لا فيتاس كتكتب هي في فوا طو. دونك الا بغيت لاكسيليراسيون خصني نديريفي هاد لا فيتاس هادي. دونك هي الديريفي ديال الموديول ديالها، الديريفي ديال الموديول بارابور فوا طو زائد في فوا الديريفي ديال طو. سي بون. نرجع ندير لكم الشكل باش يبان لكم شنو كندير. دونك الشكل اوكي. دونك قلنا عندي واحد لا كوب، قلنا ام مثلا غادي تجي من هنا لهنا. هذه لا ديستونس هذه شنو سميتها هي اس ياك، هي اس دو تي هي الكورديني كارفيلين ديالي. هذه كتحصر ليا بحال اللي عندي واحد الدائره هنايا نسيبوزي بان هذه غادي دير ليا يعني ام الى ديبلاصات بواحد تي بلس دي تي. دونك هنا ام ان انستون تي، هنا ام ان انستون تي بلس دي تي اللي هي ام بريم مثلا. اوكي يعني غادي تحصر ليا واحد الزاويه صغيره بزاف اللي هي دي تيتا. وهذا يمكن لي ناسيموليه هاد لابارتي هذا بحال اللي عندي اون بارتي ديال واحد السيركل اللي لوريون ديالها هو هذا. اوكي دونك هنا غادي نسمي ديت اس حيت غير واحد ديبلاسمون صغير. اوكي دونك شنو هي العلاقه ما بين ديت اس والار ودي تيتا؟ شنو غادي تكون؟ عندك بحال اللي عندك واحد الدائره، هاد الدائره هذه عندها ان سيغتان غيون هو هذا، عندها هنا واحد الزاويه تيتا، وهنا عندك واحد لا لونغور اس. ولا شنو العلاقه ما بين هادشي والدائره؟ كنعرف بان اس شنو هي ار فوا تيتا ياك. من هنا جات اللعيبه ديال المحيط. علاش المحيط ديال الدائره كيساوي 2 بي ار؟ حيت الثيتا كتكون كتساوي 2 بي. الا دورتي دوره كامله الثيتا غادي تكون هي 2 بي، دونك كتجي هنا 2 بي ار. اوكي دونك هاد لا ريلاسيون تكونوا عارفينها. دونك الا بغيت غير واحد الطريف من واحد الدائره دونك كندير هي ار فوا تيتا. اذا ديت اس شنو هي ار بما ان ار شعاع كونستون فوا دي تيتا. سي بون. اذا ديت اس الا قسمت هنايا على دي تي وقسمت هنايا على دي تي تجيني ديت اس على دي تي هي ار. غنزيد نبسط، انا كنقلب على هاد دي تيتا حيت هي غادي تبان لي من بعد نقول لكم علاش. دونك هي 1 سور اس هو ديت اس على دي تي. سي بون. دونك انا باغي نقلب على هاد الديريفي ديال طو ياك. الا سولتك شنو هي الديريفي بلاتي نديرو هنايا بالاحمر. دونك قلنا طو هي هاد المتجه هذا اللي، وشنو هي ان هي هاد المتجه هذا اللي عموديه على طو. دونك الا بغيت ندوز من طو لان خلاص هنا نعتبر بان كندور في هذا الاتجاه، يعني غادي في هذا الاتجاه هذا تيتا كتفاري في هذا الاتجاه.
الا سولتك شنو هي الديريفي ديال طو بارابور ا تيتا، شنو هي الديريفي ديال طو بارابور ا تيتا، شنو تكون القاعده العامه؟ هي الفيكتور اللي عموديه عليها. شنو هي الفيكتور اللي عموديه على طو؟ ياك عرفتوا هذه القاعده واش دخلت لكم لراس ولا مازال؟ الديريفي ديال واحد الفيكتور يونيتير هي الفيكتور يونيتير اللي عموديه عليها. سي بون؟ يلاه شكون اللي يقول لي شنو هي الديريفي ديال طو؟ هنا شحال عندي عندي جوج في لو بلون، فين كاين الثيتا، فين كاين الزاويه ثيتا، حيت كاين راه عندي واحد بي عموديه عليهم كاملين، بي راه هي اللي خارجه على برا. اوكي، مي في لو بلون اللي فيه ثيتا عندي غير ان وناقص ان هما اللي عموديين على طو، ما كاينش شي فيكتور يونيتير واحد اخر اللي عمودي على طو غير ان وناقص ان، حيت ناقص ان راه كاين الفوق. ناقص ان بغيت نرسمها راه هي هذه هي ناقص ان، حتى هي راه تكون عموديه على طو. دابا شنو غادي نختار؟ واش نختار ناقص ان ولا نختار ان؟ شنو قلت لكم قبيله؟ لو سونس ديال ثيتا هو اللي كيفاري، ثيتا كتفاري في هذا الاتجاه، يعني كنمشي لطو يعني كندور في هذا الاتجاه. اوكي، يعني كنمشي لطو وكندور في الاتجاه ديال لا فارياسيون، يعني في هذا الاتجاه. شنو غادي نلقى؟ واش نلقى ان ولا نلقى ناقص ان؟ نلقى ان. سي بون. دونك الديريفي ديال طو بارابور ا تيتا هي ان. اوكي، وإلا بغيت انا كنقلب على الديريفي ديال طو بارابور او طون، دونك هنايا يمكن لي نبسطها، هي الديريفي ديال طو بارابور ا تيتا ودي تيتا بارابور ا تي. عليها خرجت هنا دي تيتا، حيت ما عنديش انا دي تيتا، ما عندي ما ندير بها، انا بغيت كلشي بدلاله اس. دونك دي طو بارابور ا دي تيتا قلنا هي ان، دي تيتا بارابور ا دي تي قلنا هي 1 سور ار و دي اس على دي تي. نشد هذه وكنعوضها هنايا. اذا كاما شحال كتساوي؟ هي الديريفي ديال لا فيتاس بارابور ا دي تي سويفون طو زائد في دي اس على دي تي، ما ننساش حتى هي راه هي لا فيتاس، دونك كتجيني في او كاري على ار فوا ان. دونك هكا كنديمونطري لاكسيليراسيون في لا باز دو فريني، وهذه غادي نحتاجها بزاف، دونك خصني نعرف نديمونطريها. واش سي كلير؟ اذا لاكسيليراسيون في لا باز فريني كتنقسم لجوج، في واحد لاكسيليراسيون طونجونسيال و لاكسيليراسيون نورمال افيك غاما طو هي هذيك دي في على دي تي سويفون طو، و غاما ان هي في او كاري. هنا كاين نسميوها غو حسن، غو في او كاري على غو فوا ان. لا ديمونستراسيون اي كلير؟ اوكي. دونك لو بلان اللي فيه هاد طو ان كيتسمى لو بلان اوسكيلاتور، دونك انا ما نديرو به. دونك لو بلان اللي فيه غير ان اوتو كيتسمى اوسكيلاتور، والسيركل اللي قلت لكم كنبني عليها اللي كنت رسمتكم قبيله كتسمى لو سيركل اوسكيلاتور، وهاد غو ولا ار كيتسمى لو غيون كوربيور. اوكي، دونك هادشي اللي كاين. هادشي خصكم نعرف في لا باز فريني كيفاش تحسب لاكسيليراسيون ابارتي من لا فيتاس. اوكي، بيان سور هاد ليكسبريسيون يمكن لك تكتبها بدلاله في ولا يمكن لك تكتبها بدلاله اس، حيت في قلنا هي ديد اس، دونك هنايا يمكن لك نكتبها بدلاله اس. شنو قلنا هاد في هي ديد اس، دونك هنا تجيك الديريفي ديال ديد اس، دونك هي الديريفي او كاري ديال اس سويفون طو زائد في. شنو قلنا؟ في هي ديد اس على دي تي او كاري، حيت في او كاري 1 سور او فوا ان. دونك انا كتبتها بدلاله اس لوريون كور. هنا عندنا دي دو اس بارابور او طون، دونك نقدرو نكتبو اس بوان ولا اس دو بوان. وي بامكانك تكتب اس بوان. دونك هنا غادي تجيني هي اس دو بوان، دونك هذه راه هي اس الشقاق جوج مرات، وهذه راه الشقاق مره او كاري، حيت هنا راه او كاري على برا، دونك هذه خصني نفرقها. هذا راه الشقاق او كاري اس دو بوان، وهذه راه اس بوان او كاري. اوكي داكور. دونك الا سالينا مع هادشي راه ديجا بيان. دونك كنوصلوا لهاد ليكسبريسيون اللي درنا قبيلات. هكا بامكاني نخرج لوريون كوربير بدلاله لا فيتاس وهذا البرودوي فيكتوريال. دونك هنايا تو سامبلومون غادي نشد شنو قلنا لاكسيليراسيون قلنا هي
في الديريفي ديال هذه كتحفظ بالنسبه للفريني هادشي كامل كيتحفظ. الديريفي ديال لا فيتاس قلنا سويفون طو زائد في او كاري على رو فوا ان. وشنو هي لا فيتاس؟ لا فيتاس قلنا هي في فوا طو. دونك الا بغيت نخرج هاد غو هادي شنو هي لوبيراسيون فيكتوريال اللي ندير ما بين غاما و في باش تبقى لي هاد لو تيرم هذا اللي فيه غو، باش ندير لو برودوي سكالير ولا ندير لو برودوي فيكتوريال. الا درت لو برودوي سكالير شنو غادي يوقع ليا؟ تجيني في طو سكالير هادشي فوا طو ياك. شحال شنو هي طو سكالير طو؟ هي واحد. وشنو هي طو سكالير ان؟ هي زيرو. دونك هاد لو تيرم انا اللي باغيه انا حيت هو اللي فيه غو غادي يمشي ليا اللي درت البرودوي سكالير. دونك غنستعمل لو برودوي فيكتوريال. اوكي دونك ندير في فيكتوريال غاما شنو تعطيني؟ شنو هي في؟ قلنا هي في فوا طو فيكتوريال ديريفي ديال في بارابور ا دي تي فيكتوريال طو زائد في او كاري هذه. شنو هي طو فيكتوريال طو؟ زيرو. هي زيرو. اكس فيكتوريال اكس هي زيرو بولينيير. وشنو هي طو فيكتوريال ان؟ قلت لكم قبيلات باغ ديفينيسيون هي واحد الفيكتور بي كتسمى الفيكتور بي نورمال. دونك شنو غادي تجيني في على بيسونس 3 مقسومه على رو فوا فيكتوريال بي. دونك انا لقيت في فيكتوريال غاما. انا كنقلب على هاد غوال دونك نطلع هنا الموديل ونطلع هنايا الموديل ديال بي هو واحد يمشي ليا. دونك غتبقى ليا في 3 ونجيب هذه اللي تحتها مقسومه على في فيكتوريال غاما ايتيغال اغو. دونك انا لقيت لوريون كوربير اون فونكسيون ديال لا فيتاس ولو برودوي فيكتوريال. هي هاد الاكسبرسيون اللي لقاو هنا. دونك هادشي اللي خصني كنعرف اون جينيرال في لا باز د فريني. اوكي دونك هنا كاين لي كونديسيون باش نقول واش اكسيليري ولا. دونك ديما كنكالكولي لو برودوي سكالير ما بين غاما و في. الا كان بوزيتيف كنقول بان لو موفمون الي اكسيليري، كان نيجاتيف كنقول الي روتاردي. كانت ايكال ا زيرو دونك لا فيتاس في هذه الحاله كتكون كونستانت اي لو موفمون الي يونيفورم. غير في لي كوردوني كورفيين ولا نقدروا نديروا نفس الحاجة في لي زوطخ كوردوني؟ لا حتى في لي زوت كوردوني كنحسب هذا البرودوي سكالير باش كنحدد واش اكسيليري ولا ديسيليري. داكور. معنات اكسيليري سا فو دير كو لا فارياسيون ديال لا فيتاس غادي وكتزاد، يعني الديريفي ديال لا فيتاس اللي بوزيتيف. ديسيليري سا فو دير كو لا فيتاس غادي وكتنقص، يعني شي حاجه الديريفي ديالها تكون نيجاتيف. ولا كانت بيان سور الديريفي ديال لا فيتاس ايكال زيرو سا فو دير كو لا فيتاس هي كونستانت دونك موفمون يونيفورم. دونك ديما فاش يبغي يقول لي يحدد لا ناتور ديال الموفمون كنقارن. دونك هادي راه داروا لها ديمونستراسيون قبيلات ما عرفتش واش هضرت عليها. اون فيت كي درنا جبدنا هذه حيت قلنا بلاتي. دونك علاش كنقارن اون فيت غاما مع في؟ نورمالمون خصني نحسب الديريفي ديال لا فيتاس. اوكي شنو هي في او كاري؟ في او كاري الا بغيت الديريفي ديال في او كاري نبدا بالديريفي ديال هي جوج في فوا بلاتي. غنمشيو غير باللوجيك بشويه. شنو قلنا؟ باش تكون شي موفمون اكسيليري قلنا الديريفي ديال لا فيتاس خصها تكون غادي وكتزاد، يعني لا فيتاس خصها تكون غادي وكتزاد، يعني الديريفي ديالها تكون بوزيتيف. شي حاجه طالعه راه الديريفي ديالها سامي تكون بوزيتيف. اوكي يعني الديريفي ديال لا فيتاس بارابور ا دي تي خصها تكون بوزيتيف، هذه باش تعطيني اكسيليري. اوكي يعني في اون دوطخ تيرم يعني في الي كرواسونت غادي وكتزاد كرواسونت. و في او الا كانت في كرواسونت حتى في او كاري غادي تكون كرواسونت. اوكي دونك دابا غادي نشد في او كاري وندير الديريفي. شنو هي الديريفي ديال في او كاري؟ هي جوج في انا ندير اف او كاري اللي هي جوج في فوا لاكسيليراسيون. دونك قلنا باش تكون اكسيليري قلنا الديريفي ديال لا فيتاس خصها تكون بوزيتيف، حتى الديريفي ديال لا فيتاس او كاري خصها تكون بوزيتيف، يعني في سكالير غاما خصها تكون بوزيتيف. دونك الا بينت بان في سكالير غاما تعني راني بينت كل موفمون الي اكسيليري. بيان سور يمكن لي نبينها بالنسبه لديسيليري الا كانت نيجاتيف حتى هي غادي تعطيني نفس الريزولت. سي بون فهم هاد لا ديمارش اللي درت. هانتوما بشويه باش تكون لا فيتاس الي اكسيليري ça veut dire que la vitesse au cours du temps خصها تكون غادي وكتزاد. ça veut dire que la vitesse تكون une fonction croissante دالة الزاويديه.
الا كانت في est une fonction croissante حتى في au carré غادي تكون croissante mathématique. داكور شديت انا ديك في au carré درت لها الديريفي غير باش نبين هذا لو برودوي في فوا غاما. سي بون. الصراحه ما وجدتش لي تي دي حيت بغيت نديرو حتى نديرو دي بروبليم في هاد لابارتي السينماتيك عاد ندخل شونجمون ريفيرونسيال. اوكي دونك انا نحط لكم شي تمارين نشوف الا باقي لي هنايا. اوكي دونك نورمالمون راه عندي ون نوت. اوكي لا ما عنديش ون نوت عندي سكيتش بوك. داكور لا عندي ون نوت ميكانيك. تي هادشي درنا سينماتيك. اوكي هاد الاول ما فيهش شي حاجه بزاف. هنايا اوكي ما عرفتش واش ندير واحد رابيل على لي تيب دو موفمون اللي خصكم نعرف عاد ندوزو لهنا. اوكي دونك ندير واحد رابيل على لي تيب دو موفمون باسكو اللي غادي ياخذ لنا الوقت حيت الا فهمت لي تيب ديال الموفمون غادي نعرف نتريتي لي بروبليم كاملين. داكور دونك هذا غادي نزيدو هاد لابارتي هادي. اوكي دونك تيب ديال لي موفمون اوكي دونك اول موفمون كتعرفو موفمون كيلكونك. اوكي ما عندهاش شي حاجه بيان ديفيني. موفمون اللي كنعرفو واحد اخر هي بارابوليك في الجمعيه. دونك موفمون بارابوليك تفدير دونك هادشي اول حاجه كنديفينيها كنستنتجها ابارتير من ليكواسيون ديال التراجيكتوار يعني نكتب اكس بدلاله ايكغيك اولا ايكغيك بدلاله اكس اولا زد بدلاله سي. دونك ابارتير من ليكواسيون ديال التراجيكتوار كنحدد لو تيب دو موفمون ليكواسيون دو تراجيكتوار. دونك مازال ما شفناش دي زيكزامبل باش نخرجوا مع هذا المسار مي ماشي مشكل كتعرفوا مع هذا المسار هي ايكغيك بدلاله اكس ولا اكس بدلاله ايكغيك. دونك الا كانت ايكغيك بدلاله اكس كتكتب على هذا الشكل هي الفا اكس كاري بلس بيتا اكس بلس سي. دونك هذا راه شنو جامد. اوكي دونك الا بينتي بان ايكغيك كتكتب على هذا الشكل كتقول بان الموفمون الي بارابوليك. كاين دوزيام تيب اللي هو الموفمون سيركولار هادشي اللي نبقاو نطيحوا فيهم. موفمون سيركولار يعني تكون عندي ليكواسيون ديال السيركل دونك هنا بيان سور يقدر يكون عندك لا راسيون ماشي مشكل. اوكي شنو هي الموفمون ديال السيركل سافدير غادي تبين بان اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري كتساوي ار او كاري. دونك هذه سيركل دو سونتر 0 0 او لا اون جينيرال كتبين بان اكس ناقص اكس 0 او كاري ايكغيك ناقص ايكغيك 0 او كاري كتساوي ار او كاري. هذه راه ليكواسيون دان سيركل. شنو هو السونتر ديالها؟ السونتر ديالها هو اكس 0 ايكغيك 0 والغيون ديالها هو ار. هنا شنو هو السونتر ديالها؟ هو 0 0 حيت هنا بحال اللي عندي اكس ناقص 0 او كاري ايكغيك ناقص 0 يعني هو او والغيون ديالها هو ار. اوكي الحاجه الثالثه كاين شنو سميت هذيك ليليب إليبس. وي إليبسيك دونك إليبس. دونك بالنسبه لإليبس كتشبه لهادي شي شويه. عندي هنا غير كنقسم على إكس زائد أ أو كاري إيكغيك على بي أو كاري كتساوي واحد. دونك هذه هي ليكواسيون ديال ليليبس. ليليبس هي شي حاجه دايره بحال هكا افيك هنايا إيكغيك الطول ديالو هي جوج بي هو جوج فوا هاد البارامتر هنايا. الطول ديالو هنايا يعني سويفون إكس هو جوج فوا هاد أ اللي عندي إليبس. كاين لو موفمون هيليكويدال ولا نبداو بسبيرال. موفمون سبيرال كاين عندي بزاف ديال لي تيب ديال الموفمون مي الا بغيت نشيماتيزيه هو شي حاجه دايره بحال هكا بحال زوني. دونك في هذه الحاله كتبين بان ايكغيك كتكون هنا كنخدم بلي كوردوني بولار لي كوردوني سيلندريك. اوكي دونك غالبا كنخدم بلي كوردوني بولار. فاش كتخرج ار بداله تيتا كتلقاها كتكتب على هذا الشكل هي ار 0 اكسبونسيال تيتا. اوكي دونك هذا كيتسمى سبيرال لوغاريتميك.
وكاين سبيرال لينيير هي فاش كتكون ار كتساوي ا فوا تيتا. دونك هذا كيتسمى سبيرال لينيير. هو عندهم نفس لا ريبريزونطاسيون، يعني بجوج بهم كيدوروا. شنو اللي كيختلفوا غير في هذا لو با هذا لينيير. سافي دير هاد لا ديستونس هذه غادي تفاري دون مانيير لينيير مع هاد، يعني ما بين لي ديستونس غادي تفاري دون مانيير. ولا كانت اكسبونونسيال سافي دير غادي وكتكبر، دونك غتكون شي حاجه غادي كيكبر. سي بون. كاين كاردويد. دونك هادشي بيان سور غادي نشوفو كل واحد في التريتمون ديالو كيفاش كنديرو له. دونك دابا كنعطيكم اون جينيرال. كاردويد نسات ليا لاخر ديالو، كمون فيها ار كتكتب على شكل ا سور 2 1 بلس كوسينوس في جو بونس، حاجه بحال هكا. والشكل ديالو كيكون بحال شي قلب. كاردويد علاش سميتو كاردويد؟ يعني الا رسمتي الاخر يجيك بحال هكا، شي حاجه بحال هكا. دونك هاد لو تيب ديال التراجيكتوار كيتسمى كاردويد، وهذه هي ار. ما تنساوش شنو هي ار، وهذه هي تيتا. هنا مثلا كانت عندي البوان ام، هذا ديستونس هذه هي ار وهنا هي تيتا. اوكي دونك هذا كيتسمى كاردويد. كاين عاوتاني اليكويدال. اليكويدال هذا في 3 ديمونسيون، خصني نرسم اكس ايكغيك زد. هو شي حاجه كدور وفي نفس الوقت كتطلع. دونك هادشي كامل كما قلت لكم غادي نشوفهم في دي بروبليم ماتيماتيك كيفاش كنتريتيوهم. سي بون. كاردويد خلاص. كاين سينوسويدال، هي الا كان جيبيه، يعني اكس كتساوي شي حاجه سينوس ايكغيك، ولا ايكغيك كتساوي سينوس اكس، ا سينوس اكس، اولا اكس ام سينوس اكس. دونك هذا كيتسمى سينوسويدال. دونك لا فونكسيون سينوس كتعرفوها لما نرسموها بحال هكا. اوكي سينوسويدال. شنو باقي لنا؟ كاردويد، سبيرال، إليبس، سيركولير، بارابوليك. دونك نورمالمون جميع لي بروبليم كيتبازاو على هذا شي حاجه من هذا. يعني الا عرفت نجبد هاد ليكواسيون ديال التراجيكتوار بامكاني نحدد لا ناتور ديال التراجيكتوار. خلاص لا فيتاس والاكسيليراسيون كيبقاو غير كيسيون ديال الديريفي. يعني الا طلعت دي مزيان في لي ديريفي ما لقاش حتى شي مشكل في الميكانيك. داكور سي بون. دونك صراحه باش ندخل لا بارتي الثانيه ديال شونجمون ريفيرونسيال. علاش كنكتب انا بيت علاش طلع لي اوكي. دونك شونجمون دو ريفيرونسيال نحاول نخلي حتى السيونس الجايه حتى تضبطوا لي، تعاودوا تريزيميو هادشي بشويه عليكم، تشوفوا كي درت حسبت سيرتو لي ديريفي ديال لا فيتاس. غتحطوا حاولوا تقادوا لواحد ريزومي. لي كوردوني كارتيزيان ها شنو لي زيكواسيون اللي فيه، ها هي البوزيسيون او ام، لا فيتاس اي لاكسيليراسيون. بولير عاوتاني نديرو او ام فيتاس اكسيليراسيون، سيلندريك فيتاس اكسيليراسيون. سفيريك قلت لكم ايفيتيوها، دونك ما تضيعوش في الوقت بزاف. سينو ما عرفتش الا يقدروا يحطوها لكم في ليكزام. هي نورمالمون ما كتحطش، مي نديرو احتمال انها تحط. دونك سوا غادي نعطيكم الفيديو اللي خدمت مع الدراري ديال العام اللي فات. دونك دونسيتكم فيديو تشوفوا التريتمون ديالو باش ما نضيعوش الوقت بزاف وندخلوا نيشان لي بروبليم. دونك شنو بان لكم؟ دونك جو بونس ابارتي من السيونس الجايه نبداو البروبليم ديال السينيماتيك. غادي يكون عندكم دي كونترول ولا ما عندكمش؟ دونك كاين واحد الديكالاج ديال الصوت شي شويه. لي كونترول غادي يكونوا عندكم. اوكي دونك اغلبيه غادي يكون على لي زيكزام فينال وصافي. اوكي دونك انا غادي نركز بزاف غير على الحوايج اللي غادي تحطوا في ليكزام. اوكي باش نوصلوا. دونك ما كرهتش انا نزرب على هادشي دغيا باش ندخلوا نيشان لي بروبليم اللي فيه الديناميك فيه كلشي. دونك السيونس الجايه ولا جوج ديال لي سيونس الجايه غادي يكونوا غير في هاد لابارتي السينيماتيك. غادي نتريتيو جميع لي بروبليم اللي عندهم علاقه بالسينيماتيك اللي ما يمكنش للبروف انه يخرج منه، حيت كاين دي زيكزارسيس اللي هما كلاسيك.
فهمتي يعني هادشي اللي كاين، ما كاين موفمون سينوسويدال سبيرال هادي دونك كيحط لكم وحده فيهم. دونك غادي نطريطيو كل حاجه بوحديتها، حاولوا تراجعوا هادشي في الاخر مزيان، وكما قلت لكم ديما ريزومي اون فوا تسالى لا سيونس نمشي نريزومي فيكتور كما قلت لكم، نحط لي كوردوني سيلندريك كوردوني كارتيزيان هادي، نشوف شنو فهمت من هنا، شنو هي الديريفي ديال اوغو، شنو هي الديريفي ديال، نعاود لي ديمونستراسيون ديالهم باش السيونس الجايه هكا نكونوا مطرقين مع ندخلوا نيشان السينماتيك. ابري شونجمون دو ريفيرونسيال فيه شويه ديال توا ديال لي كالكول، مي غادي نعطيكم غير لي فورمول اللي خصهم يتحفظوا. دونك كاين دي فورمول اللي خصهم يتحفظوا حيت ما يمكنلكش تعديو ديمونستراسيون في ليكزامان، ضروري خصك تكون حافظه. وندخلوا نيشان لي بروبليم عاوتاني ديال شونجمون دو ريفيرونسيال. ابري كيبقى الديناميك كيبان لي انا ساهل، الديناميك فيه غير واحد 3 ديال لي تيوري وخصني نعرف نخدمهم وصافي. اوكي دونك انا صيفط لكم واحد ريزومي ديال الكور، ماشي ريزومي مي ليسونسيال ديال الكور في واحد البي دي افات، وحاولوا ترجعوه. صراحه ما بريباريش لابارتي ديال الاخر، ما بغيتش نكثر عليكم. دونك انا نورمالمون دخلت الشونجمون دو ريفيرونسيال غادي نزيد نطول عليكم طريق، سيرتو غادي سيرتو هاد لابارتي دي فيه بزاف ديال لي كالكول. دونك كما كتلاحظ غير باش كالكولي هاد لا فيتاس كتاخذ لك ورقه كامله. اوكي ولا سيونس الجايه نديرو لي زيكزام. اوكي سي بون، كاين دي كيسيون؟ المهم رمضان حاولوا تشوفوا كيفاش تجيريو عاوتاني الوقت ديال رمضان. ضروري خصكم سوا تخدموا في هذاك الصباح، يعني كتبقاو تسهروا بزاف، دونك كل ما خدم في هذاك الليل والصباح دونك غادي يتخربق شويه البروغرام. غير ما تخليوش حتى العشيه راه ما جو بونس با انكم غادي تكونسونطراو شي حاجه. دونك الخدمه ديال هذيك الصباح الفجر بحال هكا حتى هي مزيانه، كيكونوا لي كور الصباح وعشيه. هو لي كور عاوتاني اونجيستري، ما عرفتش واش كاين شي واحد. دونك لي كور شوفوا غير شي واحد مثلا اللي كيونجيستري لي سيونس، قول له يصيفطهم لك وقرايهم بوحديتك في الليل ولا، يعني ما تسوقوش. اصلا هذيك القرايه ديال الاونلاين راه الدراري كلشي كيتشكى، يعني كونيكسيون مشكل ديال بروف السبوره. دونك انا كيبان لي هذوك قبل ما تحمقوا راسكم معاهم، خذوا غير الكور ديال البروف ديالكم، وكما قلت للدراري ديال الاس 1 من دابا حاول تقلب على لي زيكزام باش هكا يكون عندنا كلش، باش هكا نعطيكيو لي زيكزام ديال كل واحد فيكم. دونك من دابا نمشي نجبد الكور ديال البروف الا عنده الكور بي دي اف ديالو ولا عندك الكور مكتوب سير طبعيه وخدم فيه، يعني ما تسناش حتى يسالي هو الكور عادي صيفط لكم البي دي اف باش تربحوا الوقت. اوكي ميكانيك دخل سلالة كاع هما سينيتيك. فشحال من سيونس دار؟ وقيلا كيديروا شي اكثر من سيونس في السيمانه، ولا وقيلا دابا راه السيمانه الثالثه اللي باش قريتو ولا الرابعه. هو الكور عاوتاني حيت بي دي عاوتاني تلقى مازال معطلين، دوك الكور راك عارف كيزرب عليه، سي نورمال. هادشي باش قلت لكم الكور ما تسوقوش للبروف ديالكم، سير عندك البي دي اف ديالو سير خدمو راسك، عندك لي سيونس اونجيستري حاول تقراهم. المهم حنا غادي نخدموا البروغرام كامل يعني من ا حتى زد، يعني ما عندوش فين يهرب. دونك هذيك لي سيونس ديال الميكانيك دي بون جو بونس با الا كنتي كتفهم هادشي كامل اللي كنديرو هنا يعني ما تشتش لهادوك. اوكي دونك كاين دي كيسيون؟